يلا ساليت هاد الكوزينة باش نحيد الماء عندي والصيف ونهبط الماء عندي والشتا. هنايا مي ديال الصيف كنت كنستفهم في البلاكار وداكشي، طلعتهم الفوق والماء عندي والبرد هبطتهم هنايا حدايا باش يبقاو حدايا. بالنسبة للناس اللي كيقولوا لي شنو هما هاد الموينات، راه معروفين البنات. الموينات كيكونوا حركة داكشي ديال les salades، العواصر، هبط هذاك الشيء ديال الشربات، قهيوه، داكشي السخون. صافي هاد المنظم زوين خديته من كازيو. من بعد هنايا ما غسلت الثلاجة، عطرتها بهذا المعطر هذا واعر كيخلي فيها ريحه زوين، فيما تحل الثلاجة فيها ريحه زوينة. صافي هنا الدجاجة ديالي حتى هي عطرتها وستفت فيها البيض، البلاكار حتى هو عطرته وستفت هنايا الماعن. شوفوا داك الماعن ديال البرد كاملين هبطتهم حدايا باش يبقاو حدايا. ومن بعد مشيت نيشان نرقد هنا الدجاج حتى هو نحيدو عليا، ما كنحملش التقضيه تبقى محطوطة فوق ال potager. صافي كنحيد كلشي وكنتهنى، خلي الدنيا كتشقشق. عاد مشيت ديك الساعة فطرت. ملي فطرت هاد الموينات هما غسلتهم، خليت لافابو هكا نشفتو كلشي. ومن بعد هنايا عطرت حتى الكوزينة وخليت فيها رويحه زوينة وخليتها كتشقشق بالريحه ديال النقاوه. ومشيت نيشان ضربت عليا باحسن تدويشه، غادي ندير لوجهي احسن gamme كاينه حاليا هي Ecladerm. هذه كنرطب بها وجهي، عرفتوا راه بعض المرات كنسى وجهي ما نرطبوش كل نهار وكيبقى ليا رطيطب بحال ديال الوليدات الصغار. ودرت contour des yeux هذا les cernes والتجاعيد وانتفاخ ديال العينين خطير الهالات السوداء. وهنا غنقول لكم bye bye.